مرحبا طلابي الأعزاء، كيف حالكم اليوم؟ حبيت اليوم بعث لكم بصوتي قصيدة أوراق الخريف عشان تسمعوها وكمان تقرأوها في البيت وتكتبوا من بين 3 ل4 أسئلة حابين تسألوها في الصف بكرة. الأسئلة ممكن تكون عن فحوى القصيدة أو مفردات أو معاني أو شو قصد الشاعر، كمان أجواء القصيدة. فببعث لكم إياها الآن. أوراق الخريف. نثر الخريف على الثرى أوراقه فتناثرت كتناثر العبرات، يتركن أغصانا ألفن عناقها ويقعن فوق الأرض مضطربات، تلهو بهن يد الهواء هنيهة وتعود تجمعهن بعد شتات. الشاعر شو بقول؟ ونهضت أنشد في الصباح قصائدي فإذا الصباح يغوص في العتمات، وأصخت للأطيار أسمع شدوها فإذا الطيور سكتن مكتئبات، وإذا الطبيعة وجهها متجهم عريت من الأزهار والبسمات، رفعت غصون الدوح نحو سمائها كذراع راهبة جثت لصلاتي. بالنجاح أعزائي.